وتاخد منها 200 جنيه. يا ماما عايز ايه يا واد؟ انا عايز 200 جنيه دلوقتي. مش معايا فلوس يا زعتر. وبعدين انت بتتكلم كده ليه؟ بص بقى يا ماما، من الاخر كده انا شفتك امبارح انت وعم عبده البقال فوق السطح، ومن الاخر كده لو ما اديتنيش ال 200 جنيه راح اقول لبابا هموت. يا نهار اسود، الكلام ده ما حصلش يا. وبعدين ما حدش هيصدقك. ايه الدليل؟ انا اقول لك ايه الدليل يا ماما؟ الموبايل ده انا صورتكم انتوا بتبوسوا بعض. الله يخرب بيتك. اسكت يا اسكت. بص، انا هديك 100 جنيه وامري لله. لا انا مش هاخد اقل من 200 جنيه. خلاص، امري لله. خد ال 200 جنيه الوحيده اللي معايا، خدها هم. هات يا ماما. يا كمون. يا ابن الكلب يا زعتر، خد ال 200 جنيه وراح يقول لابوه انا لازم اهرب. كمون لو جاي يموتني، انا لازم اهرب.